كنت انطرد وارجع مو بديه، كنت ما بي خير وهسه بيه. كانوا حالهم حال الهوى الهاب، وصاروا حالهم حال البقية. ما قصرت وياهم ولا يوم، سويت العليهم والعلي. ما تدرون صرت بموقف اسود ما صاير قبل بأمة محمد. والله تفاجأت من سدوا الباب، ما لحقت اقلهم ليش ونسد، بس ظليت واقف يشهد الباب، واذا ما يشهد الباب الله يشهد. يلا الحمد لله على السلامة، انا بخير ما دام الله وياي. هو يبدل الدمعة ابتسامة، وهو اللي ياخذ بثار المساكين مثل ما ياخذ بثار اليتامى. والما يعثر بيوم من الايام وين يروح من يوم القيامة.